صحيتو كان حبيتو وصحة فطوركم. جبت لكم اليوم وصفة الصابلي اللي ندير فيها كل عيد، تديرها برستيج ولا عادي التزيين، انت حرة في حياتك. الحوايج، المكونات قصدي مش الحوايج. الدنيا عيادي درايك البجادي. عندنا نشاء، زبدة، سكر glacé، فرينة، vanille، 3 بيضات، بيضة كاملة وزوز صفار وباكي خميرة نوارة نوارة ويا بنت الحارة. نجيبو القصعة نتاعنا ندير فيها مالح وحلوني واحد من الثاني والحوش حوش. عندنا 200 غرام زبدة بحرارة الكوزينة مش حرارة المطبخ. كملوا، عندنا 200 غرام زبدة وكاس سكر glacé. الكاس هذا درت عنا الواد الكل وبالذرع ما لقيته عند شايب باير عنده في حانوته، مش عارف هذا عندنا ضجة كبيرة هاك الكاس. لا علينا، درنا كاس سكر ودرنا الزبدة ومغرف vanille. درت بال batteur، بعدك ال batteur هذا وين ما دخل ليش في مخي، درت زبيب بعدك قعدت حاولت تتناطر منه ومنه وجهي جات في سكشة زبدة. ربي قلت هيا فكني، تحيا يدين وتحيا اليدين وديما اليدين وتحيا الذراع، هيا هكا مش تنزل عليها البراكة والدنيا كلها. هيا ديري بديك، خلطي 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 خلطي، تفكري الذر، تفكري العيد، تفكري الراجل يشتي القاطو، هكا زربتك من عم تقلقوش. درنا السكر والسكر glacé والفانيليا مغرف صغير، خلطي هكا خلطي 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 خلطي. عندنا البيضات، 3 بيضات، زوز صفار وبيضة كاملة، خلطي هكاك خلطي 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 هكاك، ادي وجيبي ادي وجيبي ادي وجيبي هكاك. ديري احزقي روحك تو العيد. كاس نشاء، تحيا نشا وديما نشا، النشا معروف، شوف النشا راه معروف بالخفة والترشيق، نقولوا فيه احنا السواف الخفة والترشيق، معروف بالخفة نتاع النشا، لازم ديري بالك لا روبتك تروح الكوزينة تروح. كما كان خلطنا نشا دخلناه في المكونات الاخرى، نديرو باكي نوارة نوارة ويا بنت الحارة، نعاودوها مرة أخرى. خلطي هكاك يجي قوام كريمي يعود. تو الكاس نتاع الفرينة أغرب ليه سيدتي، مش كي عارفة الفرينة وش فيها، الفرينة مش كي عارفة وش فيها، حشاكم حشرة صمة يا جهورة، والله ما كي عارف. ما نديرش رايي، ما نديرش الثقة في الأخر، في المصانع، الثقة في الوثيق. هذاك هو. درت زوز كيسان فرينة، والفرينة راه متحكمش فيها هنايا، راه ما يتحكم فيها حتى طباخ، راه الفرينة كل فرينة ونوعية كيفاش، كاين اللي تشرب كاين ما تشربش. انا تو حكمت لي تقريبا 4 كيسان ونص فرينة بالكاس هذاك، شفت 4 كيسان ونص اللي جاتني العجينة ما شاء الله. نخلوها تريح شوي، نهزوها، نزيدو نهزوها الرضة هذه ولا نشوف اسمها، نجيبو هذا وين تاع العراس ولا شو اسمه هذا تاع العراس تاع المغاميم بنتي، فرشيه في البوطاجي تاعك. ونجيب العجينة تاعنا قسمتها عن زوز، غطيه تاع العراس، غطيناه كيف هكا كيما راكم تشوفوا، هاكم تشوفوا عاد ولا ما تشوفوش، هاكم تشوفوا غطيناه كيف هكا. قاعد الرجل فيه مش يجيني مريقل، ما يجيش مدعدع العجينة، ما تجيش مدعدع كيما هكاك. ديري بالقنوط، تقيتكم بيدي يدي كاكا، هاكم تشوفوا. مهم افتحوها عاد ما تعرفوش الفتحان يزينا. هاني نحيت كسرتي الاخرى، تو درت كسرتي، تو زربتها تقول ترى ما نلحق وراي. فرشي هكاك، ديري السمك انت تحكمي فيه السمك، انا درتها هكا مقبول السمك، تنوريكم بعد السمك كيفاش تاع الكعب، قصدي القياس قد. هاني انا فرشته مليح، جبت الطابع هذا، انت ما ديريش بالشراشيف، ديري بالعادي، البرستيج راه بالعادي، جيش في المشرشف يا بنتي، كان انت ديري المشرشف ديري المشرشف على روحك، انا ندير العادي. شوفوا ما شاء الله تطبع تجي خارجه معاك الكعبة ما شاء الله، الفايدة فيها هذيك تبدا خارجه معاك ما شاء الله، ما تجيش يابس متفتفك. شوفوا ما شاء الله السمك كيفاش، نبدا نحيه الكل نديرها في الصينية، تك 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 في الصينية يا بنتي، في الصينية، في الصينية، واللي كرهنا يعطيه ليا. هذه غنية برك. حطي كل في الصينية، ست فيه في الصينية كل، والنص الاخر قلت لكم نكمله ونرجع لكم. تك كملت الكل، ودون نوري لكم كيفاش زينته وكيفاش نزين الصابلي العادي. bye bye.